السلام عليكم بنوتات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين مهنيين؟ انا البنات الله دخلت، عرفتي راه ما نقولش لكم، عرفتي سخفت واحد القليله سخفت، قلت غادي نبارطاجي معكم دغيا، غادي نبارطاجي معكم داكشي اللي خديته البنات في محل كركوك. دابا راه داروا ليه موت هوس في سفينيسوند، وراه البنات ما بقى والو، السيمانة يمكن الاخرى ولا الاخرى غادي يجيبوا، ما عرفت واش جوج سيمانات اللي بقاو ولا ما عرفت بالضبط. المهم غادي يقولها ليا ان شاء الله، وغادي نمشي نصور لكم. بيجيبوا البرقوق، بيجيبوا كلشي مغربي 100% كما كيقولوا. دابا البنات شوفوا سبحان الله العظيم، راه صورت لكم في التيك توك، دخلوا التيك توك تشوفوا، لقيت هذه بوحدها بين دوك ديال السميده الغليظة. شوفوا البنات، شفتوا كيفينو؟ ثلاثة البنات، بلاتي ندير هكا باش يبان لكم كلشي حيت ما كيبانش. ابا بنتي زدي باب، زدي باب حبيبه. شا البنات شديت الفينو عادي اللي لقيت، راه قالك غادي يجيبو، ولقيت الخضرة، الخضرة déjà عندي كانت جابت عليا صاحبتي. بلاتي البنات نقاد لكم هادشي، نقاد لكم التصوار حيت ما كيبانش هادشي بزاف. اش حبيبتي؟ OK قلت لكم البنات بلاتي نكمل معكم، والله صوت لبنتي بغات الحليب. المهم البنات شوفوا خديت هادشي، بلاتي نوريكم، بلاتي ندير pause ونعاود نخرج هادشي كلشي عاد نبارطاجي معكم. ها هما البنات خرجتهم باش نبارطاجي معكم كلشي. هادو البنات بناتي اللي اختاروهم، هادو ما غاليينش البنات الصراحة. وخديت هاد ال cornflakes شفتوا، وخديت البنات هاد الزيت شوف البلدية وغير كدا 90. راه صورت لكم البنات، اللي بغى يشوف الاثمنه يدخل للتيك توك، راه خليها في التيك توك كما كيبان لكم البنات. خديت هاد العطار، خلطه اعشاب تساعد على التخفيف من النفخة والغازات ياكم. خديت لوكوس، شوفوا راه حلوهم ليا بناتي تمايا لوكوس يا البنات. راه عرفتي ما نقولش لكم اليوم تشهيتو بحالاش. خديت فيه 4 5 6 شفتوا البنات ديال اللوكوس ياكم. وخديت هادو قلت باش الا كنت هذا الا كنتو راكم عارفين خارجين ولا في المدرسة ولا شي حاجة كدير ديوهم معاك. وطلبت البنات ستيفيا حتى يوصلوني ونشاركو معاكم. شوف البنات يا سلام، هذا ديال النعناع، النعناع المنعنع. المهم الحمصه سانتير كتعجبني البنات، راه طرم الحمصه بيجيبوها، سولت السيد قال لي غادي يجيبوها. شوف البنات السفاره وريتكم الاثمنه البنات، بلاتي ننزل على يديا بحال بين قطع الواد. قلت لكم البنات السفه هي رخيصة عندهم الصراحة، اثمنه مناسبة. هادو اصلا خديتهم داك المرة وزدت فيها حيت كنبغي الدشيشه، كاين عندهم كسكسو ديال الدشيشه وعندهم هاد هكا الدشيشه. وهادي البنات هادي شفتوا هادي ديال الضعف، هذا راه يمكن فول الصويا. هذا البنات راه يا سلام راه كتضعف هاد القهوة حتى هي فيها ساشيات يا سلام. شفتوا دايرة شي كدا 60 65 وما عرفت شحال كرون، ولكن البنات فنه فيها اتاي وفيها هاد القهوة، فيها القهوة بالتفاح وفيها هاد القهوة وفيها سميتو، ولكن هادي اللي كتضعف البنات، عقلوا على هاد سميتو. شفتوا هادي البنات يا سلام. واش مازال اش مازال اش مازال، شوفوا خديت البنات عندهم هذا، قلت ما مشيت كناخذو شفتوا. وخديت البنات واخا داروا ليا بناتي ما نقولش لكم كبوا ليا هذا ما نقولش لكم. شوفوا البنات خديت هادو الصراحة الثلاثة اللي عجبتني الريحة ديالهم. شفتوا البنات، ها كنت مشيت على واحد اخر وما لقيتوش. شوفوا هادو هادو المهم ها نتوما نحطو هنايا. اويلي ريبت الحفلة ريبت الحفلة يا البنات. ما غاديش ندير مونتاج لهذا الفيديو، غادي نروحو البنات هكا قبلوا عليا الزينات الكبيدات. شوفوا شوفوا بين ناخذ البنات هاواي، بين ناخذ باكية ما لقيتهاش. هادشي اللي لقيت بقى عندهم في الثلاجة، وانا نقول لهم يا سلام. مسكين عطاني هذاك اللي تمايا، مسكين عطاني جوج، عطاني هذاك فابور قال لي ما تخلصيهمش، هادو عطاهم ليا فابور. بحال العظيم فين ما مشيت كيعطيني شي حد المناضه، ولكن اليوم ما مشيتش حتى محل اخر، مشيت غير عند كارفور صافي. شوف البنات ها. كتبغي نمشي غير ماكس ايموت ما مشيت ليه. ها خديت هادو غير جوج. هادي كاين عندهم الكرتونه. شوفوا البنات، شفتوا هادشي اللي لقيت. هادشي اللي لقيت تاع 4 6. نقول لكم اصلا راجلي بليتو بهاد الهاوية البنات، بليتو بها بتسالي في يومين. المهم جيت عندهم البنات هذوك البلاصة تاع الفريكو، راه وريتكم، دخلوا للتيك توك غادي تشوفوا. شوفوا البنات، ها السردين خديت، ها شوف خديتو مسكين تزك، خديت معشوق الجماهير، يا سلام. ها خديت الخشيره البنات، ما عرفت علاش خديت فيه، كنكون غير زبت. غير واحد الحاجة نقولها لكم البنات، اياكم واياكم تعولوا على الفلوس كاش تديوهم معاكم، راه ما كيقبلوش الفلوس كاش، ضروري خاصكم تخلصوا ب la carte. اما الكاش انا عندي الكاش ولكن الكاش ما كيقبلوش، ياكو البنات. شوفوا خديت هذا الكاشير، ها هو قلت لكم مشيت حتى تما، والله الا بعض المرات كنقول واك واك عباد الله علاش كنسى هذا. شوفوا هاد السردينه البنات زوين، هذا زوين زوين زوين، هاد الماركة راه déjà كنت واخداها ديك الساعة، خديتها في voilà، صراحة زوينة هادي، ولكن عندهم الاثمنه رخاص. شتي البنات الاثمنه عندهم ما شاء الله، الاثمنه رخاص حتى من ال oriental، والله عندهم الاثمنه يا سلام. انا كاع ما بقيتش كنمشي بزاف لل oriental، صافي لقيت محل كركوك صافي معاهم افي ان شاء الله نعود نتقدى عندهم، ومعامله البنات وظراف ظراف. شوفوا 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 اختكم، شوف شوف كيلة الزيتون. عجبني يا بنات، غادي نغسلو ان شاء الله اليوم، وغادي نديرو مع الزيت العود البنات، كنغسلو مزيان مزيان، وكندير ليه كنغسلو كندير ليه البنات، راه هو راه شاد في راسو. كان كيعجبني الزيتون بحال هكاك، وكنديرو بزيت العود وبالزعتر وبالثومه، كندير فيه حبه تاع الثومه، ويلي ويلي ما نقولش لكم. ولا عندكم ديك المزيبده الحمراء الصغيرة ديروها فيه، يا سلام. شوفوا ها راه 22، صورت لكم الاثمنه، قلت لكم اللي بغى الاثمنه يدخل لسميتو، اش يقولوا ليه اللي بغى الاثمنه. شوفوا 2 3 4 5 ما شاء الله 6 7. شفتوا؟ وخديت هذا البنات رخيص 55 كرون، شفتوا فيه 400 غرام. كاين واحد حليبي ولكن انا خديت هذا، راكم عارفين كنبغوه في بيتزا الا بغينا نديروها وشحال من حاجة. وقلت لكم الاثمنه ديال كركوك، يا سلام يا سلام سلم. شفتوا الفلفله الحارة ياكم، وهذه الثومه يا البنات بسكنجبير، هذه راه تيطيبوا بها الهنود. ها هي شفتوا سكنجبير بالثومه فنه، وكاع ما غالياش عندهم. راه قلت لكم الاثمنه، راه انا راه واحد المحل تمانيت راه كنت صورته لكم بلا ما نقول بدون ذكر اسماء. مني مشيت كنصور انا تيسحب لي واش رخيص عنده داكشي، مني مشيت كندير المقارنة بين كركوك وبينو تنلقاه غالي بزاف، زايد بزاف بزاف. لا صراحة هما كيقنعوا بالقليل، يعني الحاجة رخيصة كتشريها رخيصة. شوفوا البنات هذا الفن هذا يا سلام. شوفي حطيتها حتى انايا قلشتها تما دابا تصاوب. شوفوا البنات ها خديت هاد الخبز عندهم، خديت وحده ديال اتاي ديال النعناع ياكو، خديت هاد بيمو بنتي راه كلات بيمو خرج سميتو، خديت هاد بيمو حتى هو راكم عارفين البوليس ضروري. خديت هاد القهوة البنات عربية gold، كاينه كلاسيك وكاينه ال gold ونفس الثمن البنات، زوند زوند. شوفوا ياكو بيمو الحامضه البنات. عرفتي كندير دابا واحد détox بديتو اليوم ومع هاد القهوة اللي خديت ونرد عليكم الخبر البنات ان شاء الله. وها بيمو اخر بينا نضعفو ما لبينا كيفاش. ها اللفت البنات، هاد اللفت انا اللي كيعجبني، والبطاطا حنا راه زارعين البطاطا ولكن ضروري ناخذ هاد البطاطا الكبيرة كتعجبني. ميول بطاطس ويلي ويلي لا بطاطس. المهم البنات هادشي اللي كاين الحبيبات يا الكبيدات يا الكتكوتات. شفتوا هادشي اللي بارطاجيت معكم. اللي كاين. وغادي نلوح لكم الفيديو صافي. مازال ان شاء الله ملي بيجيبوا هاد السلعة فيها البرقوق، راه كاين عندهم الحمض مصير، الدقيق قلت لكم تبارك الله لقيتو سالا. عرفتي مازال غادي ناخذ عندهم بزاف ديال الحاجات. يا ربي يجيبوا ايزابيل تاع مطيشه، نسيت ما سولتو. شوفوها، داري، البلبوله، الحليب، الزيتون، هواي هواي. شفتوا هذا ضروري كندي. عرفتي البنات الرحمة ديال سيدي ربي، اي حاجة كيخرجها لكم. صافي البنات هادشي اللي كاين. شوفوا انا ال coin ديال الكافي ديالي هذا، يا سلام، دايرة هنا في الجريدة. ما نقولش لكم هذيك الترومبولين كنت بغيت نقاد ليها سميتو ساعة ما بقيت قاديت. وهذه راه كنت بغيت ناخذ الوزانيه، هي اللي كنت كناخذ شحال عادي، وقلت دابا ناخذ هاد البلدية حيت كنت سمعت زيتونه اللي كانوا كيشكروا هاد البلدية، عمري ما جربتهاش، بغيت نجربها. عزيز عليا نجرب الحاجة اللي ما عمري جربت. بعدا الحمد لله مطيبه غدايا خليته طايب عاد خرجت. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات، مع السلامة، تهلاو فراسكم، bye bye.